وين سرايا السلام؟ وين السيد مقتدى؟ مو قال احميهم المتظاهرين؟ وين السيد مقتدى؟ يلا سيد مقتدى ما تطلع، ما تحمي المتظاهرين. قتلوا الشباب، طيحوا الشباب، شوفوهم خنقوا الشباب. شوفون طيحوا الشباب، قتلوهم، قتلوا الشباب، طيحوا الشباب، اكثر من 5 طاحوا.